Salam alaikum les étudiants de bac. Marhaba bikoum معنا في la séance. Alors qu'est-ce qu'on va faire? On va attaquer le troisième chapitre, l'étude des fonctions. D'accord? Alors, بالنسبة l'étude des fonctions, شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا شنو هما les branches infinies. ماشي غير نحفظوا الطابلو وإنما il faut comprendre le tableau. Je vois comment on sélectionne la meilleure ou la bonne branche اللي غادي نديروها في le graphe ديالنا. À partir يعني موراها غادي تشوفوا la partie 2 شنو فيها les points, les centres de symétrie et les axes de symétrie. وغادي نشوفوا en particulier la parité d'une fonction. Et après نشوفوا الدومين ديالها, الدومين d'étude à partir de des symétries اللي غادي نهضروا عليهم après اللي غادي نهضروا عليهم. Concernant la troisième partie, غادي نشوفوا يعني quelques applications, comment on fait le tracé des fonctions à base des tangentes اللي كنا شفناهم في la dérivabilité et les branches infinies اللي غادي نشوفوهم انا وياكم. وفوالا ما غيبقاش ان شاء الله البروبليم فاش بروبليم في لو تراسي ديال لا فونكسيون, لان كيف ما كتعرفوا الاغلبيه ديال لي ستوديون كان عندهم مشكل العام اللي فات اللي هو في سيزيام كيفاش كيتراسيو لا فونكسيون. كاين اللي تيقول لك مثلا بارفوا في لي كور الاستاذ حنا ما كنعرفوش كاع نتراسيو لي فونكسيون, ولكن كيمشي بار ديفو لانه راه ما غاديش يتراسي لا فونكسيون في النهار ديال الناسيونال. الوغ علاش نضيع واحد النقيطه ولا 0.75 في الناسيونال؟ ساهله بارده زوينه. يلا الوغ نبداو. دونك كونسيرنون لي برونش انفيني غادي نشوفوا انا وياكم لا بارتي 1. غنحاولوا نديروا لي زانتربريتاسيون جيوميتريك باش هكا يجيونا ساهلين. الوغ في التوتال يعني كيف ما تنقولوا حنايا في التوتال شحال من برونش عندكم جوج. يا اما غادي يكون عندكم اسيمبتوت, يا اما يكون عندكم اسيمبتوت فوالا, يا اما غادي يكون عندكم اون برونش بارابوليك دايره بحال هكا. الوغ كونط اون دي اون برونش بارابوليك الوغ سا فو دير خاص لا كورب تكون غاديه بريسك باراليل لاكس, بريسك باراليل. ملي كنقول انا وياكم شنو اسيمبتوت سا فو دير خاص تكون غاديه بلو بروش لاياش بلو بروش لا دروات. اذا ما خصنيش ندير مثلا لي فو يعني لي فو تراسي وهذا. مثلا كنبغي ندير هنايا اسيمبتوت وكنبقى غادي وفي الاخر كنعوجو بحال هكا. اذا هنا سي فو في الناسيونال بيان سور غلط. بيان ايفيدامون برونش انفيني مثلا غناخدو غير البرونش غير الطرف هذا جوسكا ماتنو هذا مزيان, ولكن الا بقيتي غادي باراليل حتى هو مزيان. ولكن الا جيتي هنايا عوجتها شي شويه يعني بحال بريسك درتي عند لاكس, alors فهذا سو ني با اون برونش ولا اون بارابول صافي. دونك il faut faire attention الله يرضي عليكم. دونك البارابول خاصو يكون بريسك باراليل, وبالنسبه لاسامبتوت خاصو يكون شنو؟ خاصو يكون اسامبتوت يعني قريب لاياش لهاد لاكس هذا كنسميوه مقارب. داكوغ سي بون. اذا الله يرضي عليكم باش نوضحوا المساله مزيان دونك حاولوا تركزوا على هذا الرسم اللي هنا وهذا الرسم اللي هنا, ما نبغيش هاد الاخطاء هادو. حاجه اخرى مهمه سي كو في هاد لي دو فيغور هما اللي عندنا, يعني هذا غادي نشوفوا لو كا ديال الفيرتيكال, لو كا ديال اوريزونتال ولو كا ديال اوبليك. يعني هذا فيه ثلاثه الحالات. هذا عاوتاني البرونش كي دايره لا برونش بارابوليك حتى هي فيها ثلاثه ديال الحالات. صافي دير يا اما غادي تكون فيرتيكال, يا اما غادي تكون اوريزونتال, يا اما غادي تكون اوبليك. يعني فينالمون شحال عندنا انا وياكم من كات فيغور؟ عندنا غير جوج. الو عندنا اسيمبتوت وعندنا برونش بارابوليك. اسيمبتوت فيها ثلاثه ديال الحالات يعني فيرتيكال اوريزونتال اوبليك, وبالنسبه لبرونش انفيني ولا برونش بارابوليك حتى هي فيها ثلاثه ديال الحالات. الوغ دابا اون فا ديطايي هاد لي كادو نشوفوا كل حاجه فوقاش كتكون. يلا الوغ رابيدمون هنايا غادي نتبازاو فوقاش كنهضروا على لي برونش انفيني في هاد الحالات اللي غادي نعطيكم. الوغ لو بروميي كا وغادي نرسموه مرتبين. لو بروميي كا هو ملي كتكون عندك لا ليميت دو اف دو اكس quand x tend vers quoi? Quand x tend vers par exemple يعني un nombre égale à combien? Égale à plus ou moins l'infini. D'accord? Égale à plus ou moins l'infini. إذا هنايا ملي نقول لك x égale à a والريزولتا تكون l'infini فديريكتومون شنو غتمشي ترسم ليا؟ ديريكتومون غتمشي لعند x égale à a. فين هي a؟ هي هذه مثلا هذه x égale à a, وغادي نرسم لا دغوات ديالي. لا دغوات ديالي هي هذه. دونك هذه سي لا دغوات x égale à combien? x égale à a. الوغ اون فوا رسمتي لا دغوات فهنا غادي نقول لك عندك اسيمبتوت داير بهاد لا فاسون دونك بريسك فوالا بروش لا دغوات. دونك هنا عندنا اسيمبتوت وهنا عندنا اسيمبتوت. داكوغ. اذا غنوضحوا واحد المساله انا وياكم. ايماجينو كو مثلا كانت عندي في الليميت ديال اف دو اكس كون اكس تون فير كوا كون اكس تون فير ا بلس عندك موان لانفيني.
اذا دابا ما خصكش تراسي لي غير اسامبتوت، لا خاصك تعرف تختار لي شنو هي لا بون اسامبتوت. دونك تبع معايا مزيان. دونك ملي تنقولوا ا بلس، دابا هنا هذا هو لو ا، هذا اليمين ديالو البلس وهذا اليسار ديالو في هذه الجهه. ملي تنقولوا بلوس او موان لانفيني يعني كنهضروا على لي زيكغيك حيت في الريزولتا. دونك هنا بلوس لانفيني وهنا شكون موان لانفيني. داكوغ. الوغ الا جيت مثلا قلت لك بغيت ليميت اف دو اكس كون اكس طون فير ا بلس ايكال موان لانفيني، ساهله غنمشي ل ا بلس. فين هي ا بلس؟ هي هذه. دونك غيبقى لي الفوقاني والتحتاني. ولكن الا قلت لك موان لانفيني صافي لي غناخذ التحتاني في الجهه ديال موان لانفيني. اذا اون فا سيليكسيوني هذه. C'est bon? Il a pris maintenant x tend vers a moins. Un autre exercice, a moins de f de x égale à moins l'infini. يعني غناخذ اللي على اليسار حيت a moins. دونك ركز معايا مزيان في الناسيونال ديالك، في الناسيونال ملي تكون باغي تخدم في الناسيونال شنو خصك دير؟ الوغ ملي تكون باغي تخدم في الناسيونال ديما حاول دير ان بغويون. سمعني مزيان اش غنقول لك. ديما حاول دير ان بغويون، وهاد البغويون هاد الورقه اللي كيعطيوكم صفراء ولا خضراء ولا حمراء ديما دير فيها لو تخاسي اللي وصلتي ليه في ديك اللحظه. علاش؟ لان ملي كتبقى خدام حتى كتوصل للسي دو اف عاد كترجع تقلب، فهذا كيكون تضييع هاد الوقت. صافي كتبقى نقلب في الورقه فين هي داك الجمله اللي انا كتبتها. اذا انت الله يرضي عليك مع تقول لانتربريتاسيون جيوميتريك مع ترسمها في البغويون. بحال دابا انا مثلا لقيت هذه هي اللي عندي في الامتحان، فغادي نجي وغندير بحال هكا، غناخذ لا دغوات وغنرسم غير هذا. الله يجعل شي بركه. صافي تخيل معايا في البغويون رسمتي هذا، موراها هزتي رسمتي مثلا واحد طونجونت، موراها هزتي رسمتي واحد البرونش بارابوليك. اشنو كدير ملي كتسالي في سي دو اف؟ ساهله كتجمعهم، كتجمع هذه مع هذه مع هذه، وها انت طرازيتي السي دو اف ديالك. يعني لو مومون اللي انت غادي كدير لي زانتربريتاسيون جيوميتريك هو لو مومون اللي كتنوطي فيه انت في البغويون، وهو لو مومون اللي انت غادي ترسم فيه السي دو اف فاسيلمون اللي غادي توصل. يعني بلا ما ترجع تقلب ليا على الوراق شنو كنتي كتكتب، سير غير البغويون وشدوك لي بلوك اللي صاوبتي ولصقهم. هذا صاوبتي السي دو اف ديالك بلا ما تضيع الوقت. اذا هذا سيت ان كونساي ديال الناسيونال الله يرضي عليكم، سيت ان كونساي دونك تري امبورطون. الوغ هنا لا فراز دابا انا اللي كيهمني هو ترسم عاد لا فراز. لا فراز راه كي داير هذا فيرتيكال. اش غنقولوا على سي دو اف؟ سي دو اف ادمي ان سامبتوت كي داير سامبتوت فيرتيكال. فوالا فيرتيكال d'équation شحال؟ d'équation x égale à combien égale à a. والله يرضي عليكم واحد الحاجه مهمه، ما نبغيش شي واحد يقول لي au voisinage de moins l'infini ولا au voisinage de plus l'infini. في لو كا ديال x égale à a ما تنقولوش au voisinage. ردوا البال الله يرضي عليكم. دونك هذه لانتربريتاسيون الاولى. لو كا د فيغور الثاني، شنو هو لو كا د فيغور الثاني؟ هو ان سيدي حسبتي لا ليميت ديال اف دو اكس quand x tend vers quoi؟ quand x tend vers plus ou moins l'infini ولقيتيها بي، يعني هذه المره العكس، ماشي x égale à a مي عندك y égale à b. اش غنمشي ندير ديك الساعه؟ غنحاولوا انا وياكم شنو نديروا. دونك هذا هو x وهذا هو y. اوليو باش نطراسيو x égale à a غنمشيو نطراسيو x égale à combien؟ x égale à b y égale à b plutôt. دونك هذا شكون؟ هذا هو y égale à b. اذا انت هنا غادي يكون عندنا اسامبتوت كي داير قلنا اسامبتوت فيرتيكال. داكوغ نقصوا شي شويه من هنا. دونك اسامبتوت ها هو بلوتو اوريزونتال. دونك اسامبتوت اوريزونتال. فوالا وهنا غادي نشوفوا الا مثلا باغ اكزومبل عطينا مثلا لا ليميت ديال اش ديال اف دو اكس كون اكس طون فير كوا كون اكس طون فير بلوس لانفيني مثلا ايكال بي. فهنا اذا كانت اكس طون فير بلوس لانفيني فلي زيكس هو هذا، عندنا الموال لانفيني ديالو وعندنا البلوس لانفيني. الا قال لك اكس طون فير بلوس لانفيني يعني جو في غاردي غير هاد لي دو. الا قال لك اكس طون فير موال لانفيني يعني جو في غاردي غير هاد لي دو اللي كانوا افون. سي كلير؟ الو دابا باش نكونوا واضحين غتبقى لنا السيليكسيون، واش غناخذوا هذا ولا غناخذوا هذا. دونك على حساب شنو؟ على حساب من بعد لا مونوتوني. الوغ كنشوف ابخي لا مونوتوني. داكوغ. الا كانت لا فونكسيون مثلا في الطابلو دو فارياسيون لقيتي الطابلو دو فارياسيون ديالك لقيتي لا كورب دايره هكا وهكا، اذا مثلا في الجهه ديال بلوس لانفيني في الجهه ديال بلوس لانفيني لا كورب الي ديكرواسونت، اذا غناخذوا هذا. ولا كانت لا كورب كرواسونت غتاخذ هذا اللي لتحت. اذا ما نبغيش شي واحد يطراسي لي الكراف من اليمين لليسار، توجور اون تراس لو كراف من اليسار دو غوش ا دغوات. اذا الا طراسيتيها من اليمين لليسار حيت كاين اللي دماغه مشقلب، فهمتي؟ الا طراسيتيها من اليمين لليسار كي غيجي كذا غيبان لك بحال كرواسونت،
وغتبان لك هذه بحال décroissante. Or c'est faux, ça marche. Donc من اليسار لليمين, de gauche à droite. Donc هذه décroissante وهذه croissante. C'est clair? Voilà. إذا la sélection كما قلنا ديال شكون فيهم واش هذا ولا هذا, ça dépend de la variation de la fonction في جهة, يعني au voisinage de plus l'infini. Donc دابا الجملة الشهيرة عاوتاني اش غادي نقولوا هنايا في الجملة ديالنا في لا phrase, C de f admet quoi? Donc C de f, voilà, admet, voilà, un asymptote, qui داير هذا asymptote هذا horizontal, avec d'équation شكون? d'équation y égale à b. هنا غنزيدو au voisinage, obligatoire. Au voisinage de quoi? De plus ou moins l'infini. يعني ça dépend x فين عندك. إلا كانت بلوس لانفيني راك غتقول بلوس لانفيني, كانت موال لانفيني غتقول لي موال لانفيني. يعني لا بروميير دي شوز اللي خصو يعرف ليتيديو ماشي هي لا فراز, حيت ما عمرو ما غيفهم الا عرف لا فراز. خاصو يعرف لا فيغور, حيت بلا فيغور غادي يعقل على لا فراز. دابا انت ساهله, هذا اسامبتوط هو مقارب. كي داير هذا الاسامبتوط هذا بيان سور غيبان لك اوريزونتال, ما يمكنش يبان لك فيرتيكال. دونك اوريزونتال سا مارش, صافي الا كنتي كتفرج في انستغرام يقدر يشقلبك شي شويه. الوغ هنايا عندنا اسامبتوط اوريزونتال, وهنا غيبان لك يعني يا اما بليس لانفيني يا اما موال لانفيني, سا ديبون دو اكس. كتزيد ديك لا فراز ديال او فوازيناج, ولكن رد البال ما كنزيدوهاش في لو كا ديال اكس طون فير ا, صافي ما كنزيدوش او فوازيناج. الوغ نمشيو دابا انا وياكم الدوزيام ولا التروازيام كا. الوغ التروازيام كا هو انني حسبت لا ليميت دو اف دو اكس مثلا quand x tend vers plus ou moins l'infini, ou لقينا plus ou moins l'infini. إذا هنا ما يمكنناش نحكمو, ça veut dire كندوزو l'étape suivante. C'est quoi l'étape suivante? L'étape suivante هي هادي. On calcule la limite ديال f de x على x, voilà, وكنشوفوها شنو غادي تخرج لينا. Alors là il y a 3 cas. يا إما غادي تخرج لينا par exemple شكون؟ يا إما غادي تخرج لينا a un nombre كي داير داك ال a غادي يكون بيان سور ديفيرون دو زيرو, يا اما غادي تخرج لينا بيان سور حاجه اخرى, يا اما غادي تخرج لينا حاجه وحده اخرى. صافي سي بون. الوغ مثلا هنا غادي نقولوا غتخرج لنا زيرو, والكا الثاني غادي يخرج لنا شنو؟ غتخرج لنا بلوز او موان لانفيني. مثلا غادي نقولوا غادي تخرج لنا هنايا بلوز او موان لانفيني. الوغ في هاد البلوز او موان لانفيني تنشوفوها من بعد. دونك دابا حسبتي ليميت اكس tend vers plus ou moins l'infini de f de x à x, لقيتيها à différent de 0. Alors après on passe à une autre étape. شنو هي l'autre étape اللي غادي نخدموها؟ غادي نحسبوا لا ليميت ديالاش ديال f de x moins ax quand x tend vers quoi? Quand x tend vers plus ou moins l'infini. D'accord? عاوتاني هادي غتخرج شي حاجه. شنو هي هاد الحاجه؟ حنا غنشوفوها انصومبل. دونك يا اما غادي تخرج ان نومبر بي, يا اما غادي تخرج ان نومبر كي داير ديفيرون دو بي, يعني غتخرج لك بلوز او موان لانفيني. الا خرجت لنا بي دونك هنا ما يبقاش لي سباس بزاف, مي غندير لكم غير لو تراسي بعدا. دونك الا خرجت لنا بي فانا غادي نقولوا ديريكتومون غادي نمشيو نطراسيو هاد لا دغوات هادي. هاد لا دغوات اللي هي شكون؟ اللي هي y كتساوي ا اكس زائد بي. علاش؟ حيت يولي عندنا ax بلس b. هنا في بلوز او موان لانفيني غنطراسيو اون اوتر دروات, ولكن شكون هي؟ سي y ايكال ax. علاش ما فيها والو؟ ما فيها والو لان b خرجت لنا بلوز او موان لانفيني. الوغ ما علينا, حسبنا f دو x موان ax, لقينا b, لقينا ان نومبر. اذا هنا غادي ندوز ديريكتومون غنقول هاد لا دغوات اللي فيها y ايكال ax بلس b غادي تكون كي دايره؟ غادي تكون اشنو؟ هي واحد لا دغوات كيلكونك, هي دي ديالنا غيكون اسيمبتوت اوبليك. اسيمبتوت شنو هذا؟ اوبليك. شنو هو هذا الاسيمبتوت اوبليك؟ دونك داير بحال هكا, يعني كلشي كيعرف يرسم اسيمبتوت. فوالا هذا هو اسيمبتوت. عاوتاني في لوكا ديال السيليكسيون ديالو نفس الطريقه. الا كنت خدام اكس طون فير بلس لانفيني, مثلا غنعطيكم مثال. مثلا كنت خدام ليميت ديالاش؟ ليميت اف دو اكس كنت خدام في موال لانفيني, فوالا, عطاتني مثلا بلس لانفيني. غير مثال, كنت خدام في موال لانفيني فغناخد هاد الجوج. سا مارش, لان علاش اكس طون فير هادي هي موال لانفيني في لي زيكس, وهادي هي شكون؟ هي بلس لانفيني. يعني حتى لا فراز اين فوا عرفتي دابا لا دغوات, لا فراز غتصاوبها راسك. شنو فيها لا فراز؟ دخلنا عليكم بالله لا فراز شنو فيها؟
Alors la phrase, c'est facile. Je nous verrai. نقول C de F admet un asymptote بلاص ما غنقولوا horizontal اش غنقولوا هنايا oblique مائل صافي مقارب مائل donc admet un asymptote oblique d'équation y égale à combien ax plus b au voisinage de plus ou moins l'infini ça dépend نتايا شنو عندك داكوغ اذا لا فراز مبغيتش نكتبها لان ديجا كاتبينها غتبدل لو مو فيرتيكال ولا اوريزونتال غتبدلها باوبليك صافي ديكواسيون شكون y égale à x plus b يعني هذا اللي كيسمعني وكيشوف لا سيونس يحاول يرجع لنفس لا فراز ويبدل هادشي اللي قلت له الوغ هنا d égale à y égale à x دابا هنا باش نشرح لكم واحد المساله دابا انا هنا ساليت لي شنو لي اسامبتوت هذا اسامبتوت فيرتيكال اسامبتوت اوريزونتال اسامبتوت اوبليك ساليت الصلاحيه ديال الاسامبتوت الوغ فوقاش كتبدا دابا المشاكل الوغ ولا كيبدا لو كالاخر تيبداو ابتداء من هنا يعني من بلوز او موان لانفيني ملي كتخرج لك بي انورمال يعني حسبتي ليميت اف دو اكس ناقص اي خرجت لك بلوز او موان لانفيني الوغ هنا لاحظتوا ديما غنلقاو انا وياكم شنو ديما غادي نلقاو ان بما ان y ايكال اكس ديما لا دغوات غادي تكون دايزه منين دايزه من لوريجين من لوريجين اذا شنو غادي يكون هنايا ماشي اسامبتوت دابا غادي يكون برونش كي داير بارابوليك ولكن كي داير هاد لا برونش بارابوليك كي دايره هاد لا برونش بارابوليك اوبليك دونك هادي لا دغوات شكون لا دغوات دي فوالا اللي عندها ليكواسيون y ايكال اكس دونك هادي كنسميو شنو تنقولوا لا كورب سي دو اف انا نكتب لكم لا فراز la courbe C de F admet une branche parabolique de direction asymptotique. L'axe DY égale à combien? Égale à AX. D'accord? On a un donc, c'est la droite oblique. Voilà. Donc, من بعد عاوتاني نفس القضية. إلا كنا كنخدموا الليميت فاش في موال لانفيني غناخدو هاد الجوج. إلا كنا كنخدموا في الليميت كون إكس تون فير بلوس لانفيني غناخد هاد الجوج اللي هنايا. غنمشيو نشوفوا لو كا دابا ديال ا ايكال زيرو تخيلوا معايا في الدقه الاولى لقيناها زيرو الوغ في الدقه الاولى لقيناها زيرو الوغ شنو غادي نجي ديريكتومون غادي نرسم لا فيغور ديالي ديريكتومون الا لقيتيها زيرو عندك ديريكتومون يعني لقيتي اف دو اكس على اكس ايكال زيرو هنا عندك برونش بارابوليك دو ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دو كوا لاكس دي زابسيس داكوغ خصو يكون بريسك باراليل صافي سي بون هنا الا مثلا انا عندي لا ليميت كمثال عندي لا ليميت ديال اش ديال اف دو اكس ايكال ا موان لانفيني مثلا كون اكس تون فير بلوس لانفيني لاحظ معايا مزيان في لي زيكغيك هذا موان لانفيني وهذا هو شكون بلوس لانفيني في لي زيكس هذا موان لانفيني وهذا هو شكون بلوس لانفيني الوغ كومون اون في نوتر سيليكسيون ساهله غنمشي غنقول لك انت عندك ليميت اكس تون فير كوا بلوس لانفيني يعني هذه الجهه ديال بلوس لانفيني في لي زيكس الوغ غناخذوا هاد الجوج وعندك الريزولتا هي موال لانفيني اذا الريزولتا هي موال لانفيني دونك اون فا سيليكسيوني هذا وإلا بغيت هذا خاص تكون اكس كتمشي لموال لانفيني والريزولتا هي بلوس لانفيني الا بغيت هذا اللي هنا لتحت خاص تكون اكس كتمشي لموال لانفيني والريزولتا هي شكون y ايكال موال لانفيني يعني خاص تكون لقيتي اف دو اكس فاش في موال لانفيني ايكال موال لانفيني سي بون انا غادي نسمي لكم هادو لا فراس ديالهم ملي كتكون عندك بلوز او موان لانفيني يعني خدمتي اف دو اكس على اكس كون اكس تون فير بلوز او موان لانفيني ولقيتي في الريزولتا بلوز او موان لانفيني ما لقيتيش زيرو ما لقيتيش ان نومبر اذا هنا تيكون شنو تيكون عندك لاسامبتوت كي دايره هنا تيكون بلوتو البرونش بارابوليك كتكون دو ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دي زوردوني يعني تيكون شنو تيكون فيرتيكال اذا هذا موال لانفيني هذا بلوس لانفيني هذا موال لانفيني هذا بلوس لانفيني يعني كيفاش تكون دغوات يسير هي كيفاش تكون دغوات الدغوات شكون دايره بحال هكا فوالا دونك لا برونش شكون دو ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دي زوردوني اذا عاوتاني نفس القضيه الا كانت لا ليميت ديال اش دو اف دو اكس كون اكس تون فير مثلا موال لانفيني ايكال موال لانفيني سبحان الله في شي تمرين غير مثال دونك الا كانت ليميت اف دو اكس كون اكس تون فير موال لانفيني ايكال موال لانفيني ديك الساعه كنمشي اكس تون فير موال لانفيني الريزولتا موال لانفيني دونك جو في سيليكسيوني هذا صافي هذا هو اللي كيكوانسيدي مع هذا وهذا قلنا تيكوانسيدي مع هذا ليكزومبل اللي عطينا اذا شنو هي لا فراز اللي غادي نقولوا مثلا في هذه الحاله ولا في هذه الحاله ولا في هذه الحاله يعني هاد الثلاثه هادو غادي نقولوا لا فراز سي دو اف انتم عقلوا عليها admet une branche parabolique voilà de direction
asymptotique de direction asymptotique, l'axe de quoi? L'axe, donc هنا غادي نقول لك l'axe يا إما غيكون شكون؟ يا إما D ها هو l'axe D ou bien l'axe des abscisses ها هو des abscisses ها هو هذا ou bien des ordonnées فوالا يعني محور الاراتيب يا اما غيكون عندنا انتم لي شوا اللي غادي يكون عندكم يا اما لاكس دلتا يا اما لاكس دي زابسيس يا اما لاكس دي زوردوني وغتكمل لا فراز ديالك au voisinage de plus ou moins l'infini فوالا هذه هي لا فراز اللي تنقولوا فين اللي تنقولوا في البرونش بارابوليك. إذن إلا كنت في هذه الحالة غادي نقولوا C de F admet une branche parabolique de direction asymptotique l'axe D. صافي au voisinage de plus l'infini ou bien moins l'infini. شوف أنت شنو عندك. إلا كنا مثلا في هذه الحالة غادي نقولوا au voisinage de plus l'infini. إلا كنا في هذه الحالة صافي كنا في هذه الحالة غادي نقولوا au voisinage de moins l'infini. سي كلير. إذن الله يرضي عليكم. المهم عندي ماشي هو غير طراسي المهم هو تختار تسيليكسيوني لا ميور برونش اللي غادي نخدموا بها باغ لا سويت ا باز دي ليميت حيت الا عرفتي تختار لا برونش دي لو ديبار وكتجمعهم كلهم في البغويه الوغ فينالمون ملي غترسم سي دو اف غتجيك ساهله ماشي بحال واحد ما راسم والو صافي دونك فوالا لاحظوا معايا مزيان لاحظتوا معايا لا سيونس كيفاش بديت باسامبتوت فيرتيكال وساليت باش برونش بارابوليك فيرتيكال موراها دزنا الاسامبتوت اوريزونتال وهنايا شنو كاينه برونش بارابوليك اوريزونتال موراها كاينه اسامبتوت اوبليك وهنا كاينه برونش كي دايره اوبليك دونك عطيتهم لكم بهاد لوردر باش تعقلوا ليا عليهم اسكو سي كلير مفهوم هاد الحاله هادي ولا هاد الطابلو دونك تقدروا ديروا لي كابتور ديكرون بيان سور ويبقى عندكم دونك بقاو تخدموا به وامبريميوه عندكم سي بون فوالا دونك هادو هما لي برونش انفيني لي برونش انفيني الله يرضي عليكم ملي كنجيبوا لي برونش انفيني كنجيبوهم من لي ليميت ما كنجيبوهمش من الديريفابيليتي اذا بور كونكلور لا ديريفابيليتي كيعطيوكم لي طونجون هما اللي شرحتهم واحد لا سيونس وها هما غادي نبارطاجيو معكم بيان سور وكاينه لي ليميت كيعطيوكم لي برونش انفيني صافي باش نسقوا الامور مزيان فوالا دونك بقات لنا اون بيتيت ديرنيير غومارك غنلاحظوها لان كيحطوها با مال دو فوا في الناسيونال دونك انا غادي نديرها اون غومارك تري امبورطونت Alors, remarque très importante, مهمة. هو مثلا كيقول لك par exemple, كيعطوك مثلا في la question, donc في la question كيعطوك f de x égale, voilà, كيعطوك une expression. وتيقول لك مثلا montrer que d اللي عنده y égale à ax plus b est un asymptote voilà, oblique, voilà, est un asymptote oblique de C de F au voisinage de plus l'infini مثلا. D'accord? يعني انت ملي غتسمع asymptote oblique اشنو غتمشي دير؟ غتحسب الليميت f de x موراها غتحسب الليميت f de x على x باش تلقى شكون؟ باش تلقى لو a Moura, c'est le limite f de x ناقص ax pour trouver quoi? Pour trouver le b. إذا طويلة بزاف. دونك واحد آخر شنو غيمشي يدير؟ دونك ملي يعطيكم بحال هكا بلا ما ندير هاد لي زيتاب كاملين غنمشي ديريكتومون غادي نقولوا شنو؟ On calcule. Donc c'est une limite. On calcule la limite. هادي هي la réponse. صافي؟ La réponse هي هادي. Voilà. On calcule la limite quand x tend vers quoi? Plus l'infini. فين هي منين جبت بلوس l'infini؟ جبتها من هنا. عطينا لي هنايا او فوازيناج الا قال لك او فوازيناج دو موان لانفيني فانت راك غدير موان لانفيني بيان سور اذا غنديروا الليميت ديال اكس طونفير بلس انفيني ديال اف دو اكس غنحسب هاد لا ليميت ناقص شكون ناقص لا دغوات اللي عاطيني يعني ناقص ا اكس بلس بي شكون هي هادي سي الاي داكوغ اون فا كالكولي سيت ليميت دونك ابري ان كالكول il faut trouver quoi le zéro صافي الا لقيتي الليميت اف دو اكس ناقص y ايكال زيرو انسي اش تنقولوا انسي هذيك لا دغوات دي
y égale ax plus b, eh bien, un asymptote oblique au voisinage de quoi? De plus l'infini. إذا au lieu أننا نحسبوا 3 ليميت ما نحسبوش 3 ليميت، نحسبوا ليميت وحده كافيه. ليميت اف دو اكس ناقص لا دغوات، حيت هو داير معاك زوينه عاطيك لا دغوات في الناسيونال. اذا غدير ليميت اف دو اكس ناقص ايكغيك، لقيتيها زيرو، وبما انه قال لك مونطخي اذا خاص لا ليميت تخرج لك اوبليغاتوارمون زيرو. الا ما خرجك زيرو عرف راسك غلط، صافي، حيت قال لك مونطخي كو ما قالكش اسكو. اذا هنايا يسوفي اننا نحسبوا غير ليميت وحده نلقاوها زيرو وتنقولوا بلي انه هذاك سي ان اسامبتوت كي داير اوبليك. دونك سي لا ديرنيير رومارك اللي كانت. دونك مرحبا بكم في هاد لابارتي، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان في هاد لابارتي ديال لي برونش انفيني اللي كنجيبوهم من لي ليميت، وحاولوا تراجعوهم وتاخذوا كابتور ديكرون اللي قلت لكم ديال لو طابلو اللي كنا خليته لكم هنايا. اي بون كوراج والله يوفقكم ومرحبا بكم معنا، وبارطاجيو لانفورماسيون باش ديما نبقاو نعطيكم دي فيديو دي سيونس زوينين بحال هادو وتستافدوا منهم ان شاء الله. Audio Jungle.